تخيل معايا راسك جالس في مدرجات نتاع الملعب البلدي municipal في قنيطره، جاي باش تحضر مباراة عادية من المباريات نتاع النادي القنيطري. هادشي وقع في شهر 11 2023، مباراة اللي جمعات ما بين النادي القنيطري واسازاك. مباراة عادية اللي شافها كيشوف شي حاجة اللي طبيعيه. الجماهير ديال حلاله بويز ولا الالترا ديال قنيطره سميتهم حلاله بويز ناشطين، كلشي محيح، كلشي تيشجع، كلشي عايش، الحماس ضرب في السقف. ولكن فجأة تيطلع التيفو اللي هو الشعار اللي بعض المرات الجماهير ديال الفرق كيرسموا فيه شي رسم ولا كيكتبوا فيه شي كتابة اللي تيبغيو يوصلوا بها شي رسالة. كلشي سكت، كلشي رمى عينو مباشرة للتيفو تيحاول يفهم شنو فيه. تيفو ولا شعار كبير ما مكتوبة فيه لا allez قنيطرة ولا champions ولا شي عبارة ولا شي رسم. الشعار هو واحد التوب كبير مكتوبين فيه جوج عبارات فقط بالكحل، مكتوبة سيكادا 3301، وتحت منها مكتوبة واحد العبارة There is a meaning hiding in the meaning، اللي تتعني كاين معنى مخبع وسط المعنى. وحتى المشجعين كلهم هازين لافتات فوق من راسهم، كل واحد هاز شي لافته مكتوبة فيها شي رقم، كاين اللي 6، كاين اللي 7، كاين اللي 9، بزاف، عدد كبير من المشجعين. هادشي بغاو يوصلوا به رسالة مشفرة لشي جهة من الجهات. بنادم ضرو راسو، كتحاول تفهم، كتحاول تسول الناس، كتحاول تفهم شنو واقع، كلشي ساكت وانت بوحدك عندك واحد الاحساس بحال الا شي طقوس سرية كدار حداك وانت ما فاهم والو. شنو تعني هاد سيكادا؟